السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا شباب؟ انا ياسر غزال. النهارده جايب لكم بريست اسمه كراميل. يلا بينا نشوف الصور قبل وبعد عمل الفلتر او البريست، ثم بعد ذلك نقوم بشرحه. بداية البرنامج طبعا نخش على الصورة اللي احنا هنختارها عشان نعمل عليها البريست، ثم بعد ذلك هنتك على لايت، ثم بعد كده الكونتراست هتبقى -50، وبعديها الهايلايتس هتبقى -100، وبعديها الشادو هيبقى -10، والوايتس هيبقى -40، والبلاكس هيبقى -40. وبعد كده هنضغط على كلمة color. تمام، اول حاجة هنعمل التمب هيبقى -6، وبعد كده التنت هيبقى -10، وبعد كده الفيبرانس هيبقى -60، والساتوريشن هيبقى -20. وبعد كده هنضغط على كلمة ميكس اللي فوق، وبعديها هنجيب اللون الأحمر. هتبقى الهاي هتبقى -20، والساتوريشن هيبقى -20، والليمينانس هيبقى 0. وبعديها هنخش على اورنج اللي هو اللون البرتقاني. هتبقى الهاي هتبقى -16، والساتوريشن هيبقى -10، والليمينانس هيبقى -10. ثم بعد كده هنخش على اللون الأصفر. الهاي هيبقى -80، وبعديها الساتوريشن هيبقى -60، وبعد كده هنخش على اللون الأخضر. الهاي هتبقى -50، والساتوريشن هيبقى -30، والليمينانس هيبقى 0. وبعديها هنخش على اللون اللبني، وبعديها الساتوريشن هيبقى -50، والليمينانس هيبقى -20. وبعديها هنخش على الأزرق. هيبقى الساتوريشن هيبقى -50، والليمينانس هيبقى -20. وبعد كده احنا انتهينا من كل الألوان. نخش بقى على اللي بعديها اللي هي الإفكت. بعد كده هنخش على الكلاريتي، هنبقى -20، وبعدها الدهيز هيبقى -10، وبعد كده هنطلع على السبليت تون فوق كده زي ما انا ضغطت بالظبط. وبعدها الهايلايتس هتبقى 62، والساتوريشن هيبقى 10، ده اللي هو فوق. كده الشادو هتبقى الهاي بتاعه هيبقى 10، والساتوريشن هيبقى 5.
وبعد كده هنخش على كلمة بالانس هتبقى -30. بعد كده هنخش على كلمة ديتيل اللي هي العلامة اللي تحت اللي هي اللي عاملة زي المثلث. وبعدين هنخش على النويز ريدكشن هتبقى -15. وبعديها النويز كولر ريدكشن هيبقى 10. وبعد كده احنا انتهينا من الايديتنج خالص او من عمل الفلتر. فاضل بس اللي احنا هناخده كوبي سيتنجز وباست سيتنجز في الصور اللي بعد كده. وشكرا ليك لو وصلت لحد هنا في الفيديو. ما تنساش بقى الاشتراك في القناة لو انت مشاهد جديد، ولو مش مشاهد جديد ما تنساش اللايك. وشكرا ليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. انا معكم ياسر غزالي.